أهلا بيكم. معاكم مستر نبيل نوار من Chapter 5 من The Prisoner of Zenda. دي طبعا characters اللي هتظهر عندنا في الشابتر ده، وهما رودولف راسندل، كولونيل سات، أنطوانيت دوموبان، ديتشارد، برنسس فلافيا، مارشال ستراكنش، فريدز فون ترنهايم. طبعا بالألوان اللي قدامنا دي، يعني كل شخصية تتكلم هيظهر الكلام بتاعها باللون بتاع الشخصية. I was not sorry to say goodbye to my brother. طبعا هنا راسندل بيحكي بيقول ما كنت زعلان ان انا اودع اخويا and his soldier friends واصدقائه الجنود. Although I was sad to say goodbye to the princess. بس انا كنت زعلان ان انا اودع البرنسس. Should I tell her the truth? طب اقول لها الحقيقة؟ Was I wrong to pretend to be the king? هل انا مخطئ ان انا امثل دور الكينج؟ I didn't know. ما كنتش عارف. هنا البرنسس بتتكلم. رودولف، يا رودولف be careful، خد بالك. want you اوكي. دي طبعا برنسس بتحذر راسندل. هي طبعا ما بتقولوش راسندل لان ده اسمه الحقيقي، هي بتقول له رودولف على اساس ان هو رودولف the fifth. be careful of what؟ هنا راسندل بيسألها بيقول لها اخد بالي من ايه؟ I asked، سألتها. I can't say، بتقول له مش هقدر اقول. but think what your life means to the people of Britannia. بس فكر حياتك تعني ايه للناس بتوع روتينيا. She said I remembered what Rose had said about my brother Robert back in England. هنا راسند بيقول انه افتكر روز قالت ايه عن اخوه روبرت في انجلترا. قالت ايه بقى روز؟ قالت he realizes his position in society brings with it responsibilities. هي طبعا هنا روز لما كانت بتتكلم عن اخو راسندل يعني بتقول ان هو بيدرك ان مكانته في المجتمع brings with it responsibilities، يعني بتجلب له مسؤولية. طبعا الكلام ده اللي قاله راسندل، بس هو بسترجع كلام روز. هو في الاساس روز قالت كده في الاول خالص في chapter 1، بس هنا رودولف بيعيد الكلام تاني. I had always wanted to have a quiet life. طول عمري كنت عاوز يبقى عندي حياة هادية. But I suddenly realized، فجأة أدركت how many responsibilities I now had here in Britannia. قد ايه بقى عندي مسؤوليات كتيرة هنا في روتينيا. How on earth had I got myself into such a situation. هنا راسندل بيأنب نفسه يقول انا ايه اللي خلاني احط نفسي في الموقف ده. Over the next few weeks، في الاسابيع القليلة اللي عدت، I am pleased to say، انا مبسوط ان انا اقول that no one seemed to notice، مفيش حد لاحظ I was not the real king of Britannia، ان انا مش الكينج الاصلي بتاع روتينيا because I looked so like the king، لأن أنا كنت شبهه أوي. It was much easier for me to pretend to be him، كان سهل عليا أوي إن أنا أمثل دور الكينج ده than to pretend، عن إن أنا أمثل to be my neighbor، إن أنا أكون جاري at home. يعني راسندل بقى متقمص شخصية الكينج ده أوي وبيجيد التمثيل فيها أكتر ما ممكن يقلد مثلا جاره اللي ساكن جنبه. For example، مثلا I learned a lot about how a country is run. أنا اتعلمت كتير قوي عن إزاي البلد بتدار. هنا run معناها تدار. But I made mistakes. بس أنا عملت أخطاء. Sometimes big ones. أحيانا كانت أخطاء كبيرة. I became very good at pretending I had forgotten rules or people that I had met. أنا بقيت كويس في التظاهر إن أنا بمثل يعني ان انا نسيت القواعد او الناس اللي انا قابلتهم. and I hoped، وتمنيت my growing popularity، ان شعبيتي المتزايدة with the people of Britannia، بين الناس بتوع روتينيا would help them، تساعدهم to forgive my occasional bad decisions، ان هم يغفروا لي القرارات السيئة اللي انا باخدها. one day، في يوم من الايام، سبت came into my room، سبت جالي الاوضة وهنا بيقول له here is a letter for you، خد في جواب جاي لك اهو. he said، قال لي الكلام ده. from the writing، ده طبعا سبت بيكمل باللون الاحمر ده. من الكتابة I think it is from a woman، اعتقد ان هو جاي من امرأة. I also have some important news، انا برضو عندي اخبار مهمة. what is it؟ I asked، ايه الاخبار دي؟ we now know، دلوقتي احنا عارفين that the king's at the castle of Zenda، ان دلوقتي الكينج موجود في الكاسل بتاع زندا. he said، هو قال. how do you know this؟ ده طبعا راسندل بيسأله انت عرفت منين؟ we asked where the rest of the 6 men were، احنا سألنا فين بقيت ال6 رجالة.
and found out واكتشفنا that they are all there at the castle. عرفنا ان هم موجودين في الكاسل. وهنا هيبتدي يقول اسمائهم، والاول مره بيقول اسماء الثلاثه اللي موجودين في الكاسل اللي هم روتينيانز. احنا عرفنا قبل كده الاجانب، دلوقتي نعرف اسماء الناس بتوع روتينيا اللي هم شغالين مع مايكل او رجاله مايكل. اول واحد لونجرام، تاني كرافستون and young روبرت هينزو، ده التالت اسمه روبرت هينزو. تاني الاسماء لونجرام، كرافستون، روبرت هينزو. the three biggest criminals in روتينيا، اكبر 3 مجرمين في روتينيا. ده طبعا سابت بيشرح لراسندل عشان هو ما يعرفهمش. هنا راسندل بيسأل بيقول do you think the king's definitely there؟ انت معتقد ان الكينج فعلا هناك؟ I asked، سألت. سابت رد عليه almost certainly، انا شبه متأكد. the 3 men are always at the castle، لان الثلاث رجال دول اللي لسه قايل اسمائهم موجودين على طول في الكاسل. and people say، والناس بتقول the drawbridge، ان الكوبري اللي احنا جبنا سيرته قبل كده بالظبط اللي هو كان بيربط بين المانشن وبين الكاسل، هنا بيقول ان الدروبريدج ده is nearly always kept up، تملي مرفوع يعني متشال. that is not normal، دي حاجة مش طبيعية او مش عادية. no one goes into the building، مفيش حد بيخش للمبنى ده، ويقصد طبعا الكاسل بتاع زندا without the permission، من غير اذن of Robert، من روبرت or مايكل او مايكل. نفهم من كده طبعا ان مايكل بيثق في روبرت ده بدليل ان هو بيخلي الناس تستأذنه عشان يروحوا الكاسل. then I must go to Zenda، ده طبعا راسندل بيتكلم بيقول انا لازم اروح زندا. I said that wouldn't be a good idea، دي مش فكرة كويسة. طبعا سبت بيرد عليه if not today، لو مش النهاردة then soon، بعدين او في اقرب وقت يعني. I must go there، لازم اروح هناك. ده طبعا راسندل بيتكلم. رد عليه سبت you'll probably stay there forever if you do. سبت يقول له لو انت عملت كده، لو رحت الكاسل بتاع زندا ربما تفضل هناك على طول. عايز اقول له انت مش هترجع تاني، يعني ديوك مايكل مش هيسيبك ترجع. I was silent، كنت ساكت. ده طبعا راسندل اللي بيقول and I could see that Sapt was studying my face، كنت شايف ان سبت بيدرس او مركز معايا كده، مركز مع وشي. What's worrying you راسندل؟ ايه اللي قلقك يا راسندل؟ ده طبعا سبت بيسأل. He asked tell me سبت، قول لي يا سبت why is it that wherever I go in the capital I'm followed by 6 people؟ عايز اقوله ليه في اي مكان بروحه في الكابيتال في العاصمة انت ماشي ورايا 6 رجالة. رد عليه سبت because I have ordered them to follow you، عشان انا امرتهم ان هم يتبعوك. but why؟ ده طبعا راسندل بيسأل ليه. رد عليه سبت it would be very useful for Michael if you disappeared، هيبقى من المفيد لمايكل ان انت تختفي and if you disappear، لو انت اختفيت the game is over، اللعبة هتنتهي. طبعا يقصد اللعبة بالظبط كده اللي هو تمثيله لدور الكينج. I don't need such help I protested، هنا راسندل بيحتاج او بيعترض انا مش محتاج المساعدة دي. I can look after myself، انا اقدر اعتني بنفسي. رد عليه سابت دوغوتي، بيرسنن and ديتشارد، ودول بالظبط الثلاثة الاجانب are in Strelso، موجودين في العاصمة and anyone، واي واحد of them منهم could catch you easily، يقدر يمسكك او يصطادك بسهولة. He said، هو قال الكلام ده as if I were a child، كأني طفل. So what's that letter؟ هنا سابت رجع تاني الليتر بيقول له طب انت يعني احنا نسينا حوار الليتر ده، ايه الليتر ده؟ سبت قال pointing at the one، بيشاور على الليتر he had given me اللي هو اداهوني. I opened it، فتحته and read it aloud، قريته بصوت عالي. ده طبعا الكلام المكتوب ده كله ده نص الليتر، وهنعرف قريب قوي مين اللي كتب. الليتر بيقول if the king wants to know something important، لو الكينج عاوز يعرف حاجة مهمة please do what I ask، من فضلك اعمل زي ما بقول. at the end of new avenue، في نهاية كده avenue يعني شارع فيه شجر كده على الجنبين. there is a house، هتلاقي بيت in a large garden، في حديقة كبيرة. there is a wall، هتلاقي سور around the garden، حول الحديقة with a gate، وفي بوابة at the back، في الخلف. at midnight، في نص الليل tonight، النهاردة go through the gate، خش من البوابة دي where you will see a statue، هتشوف تمثال
of a horse لحصان. Turn right لف يمين and walk 20 meters امشي 20 متر. There you will find 6 steps هتلاقي 6 سلالم up a summer house بيأدوا لsummer house. Go into this summer house. أنا عايزاك تخش السمر هاوس ده، وهنا summer house مقصود بها إن المكان يعني بيتقضى فيه أجازة الصيف. And someone will tell you something very important. وفي حد هيقولك حاجة مهمة جدا about your life عن حياتك. But you must be alone. بس أنت لازم تبقى لوحدك. If you don't come لو ما جيتش your life will be in danger. حياتك تبقى في خطر. I'm a loyal friend to you. أنا صديق مخلص ليك. Don't show this letter to anyone. ما توريش اللتر ده لأي حد. Or it will put a woman in great danger. وإلا هيحط امرأة في خطر شديد. Michael will punish me. مايكل هيعاقبني. Yes. And Michael can also write a very good letter. سبت بيقول أيوة، ومايكل يعرف يكتب جواب حلو زي ده. هو طبعا شاكك إن مايكل هو اللي كاتب الجواب. I thought the same. راسن بيقول أنا كان ليا نفس الرأي. Surely Michael had written this letter to trap me. أكيد مايكل هو اللي كتب اللتر ده عشان يعمل لي فخ. I was about to throw the letter in the bin. لسه هرمي اللتر في الباسكت. When I saw that لما لقيت there was more writing. لقيت في كتابة تانية on the other side على الجانب التاني. وطبعا اللتر كان في ورقة كده وشه وظهر. If you don't believe me ده بقيت اللتر بيقول لو مش مصدقني ask Colonel Sabt. اسأل كولونيل سابت. طبعا لما سابت سمع الكلام ده what ايه said the colonel اللي هو سابت. so I read on وصلت في القراية. ask him اسأله what woman أنهي امرأة has been a guest كانت ضيفة of the duke عند الديوك. ask if her name begins with A اسأله إذا كان اسمها بيبدأ بحرف ال A. قام رد راسندل على طول بعد ما سمع أو بعد ما قرأ الكلام ده. it must be Antoinette de Maupin. دي أكيد أنطوانيت دي موبان. I cried. كلمت بصوت عالي. How do you know? asked سابت. سابت بيسأله أنت عرفت منين؟ And I told him all I knew. قلت له كل اللي أعرفه about the woman عن المرأة دي. I've heard that she came to Ruritania. أنا سمعت إنها جت روتينيا with her servants مع الخدام بتوعها as a guest كضيفة of Michael. ده طبعا سابت اللي بيقول. سابت said people say she had a great argument. الناس بتقول إن كان في مشادة كده with Michael مع مايكل. and now she is staying somewhere in Strauss. ودلوقتي قاعدة في مكان ما في Strauss. so she could be useful to us. I suggested. هنا الرسم بيقترح بيقول إيه ده ممكن تبقى مفيدة لينا. perhaps she would be useful if she had information about Michael. سابت رد عليه قال له ممكن تبقى مفيدة لو عندها معلومات عن مايكل. however بالرغم من ذلك I believe that Michael wrote that letter. said سابت. سابت برضو مصر ان مايكل هو اللي كتب الجواب ده مش أنطوانيت. so do I. وانا كمان. ده طبعا راسن اللي بيقول but I'm not certain. بس انا مش متأكد. I said I will go to the house tonight. انا هروح البيت ده النهاردة. رد عليه سابت no you mustn't. اوعى. said سابت let me go instead. خليني انا اروح مكانك. ده طبعا سابت اللي بيقول. رد عليه راسندل you can come too. قال له انت كمان ممكن تيجي but you must wait. انت لازم تنتظر outside the gate برا البوابة when I go in alone. وانا اخش لوحدي. رد سابت I don't believe this woman and you are mad to go. said سابت. سابت بيقول له انا مش مصدق الست دي وانت مجنون لو رحت. رد عليه راسندل I believe this woman. انا مصدق الست دي and I will go. وهروح. I said قلت either I go to the house يا اما اروح البيت ده or I go back to England يا اما ارجع بلدي انجلترا. We don't have much time. ما عندناش وقت. Every day we leave the king in prison. كل يوم بنسيب فيه الكينج محبوس. There is more danger. بيبقى فيه خطر أكبر. We must move quickly. I said. لازم نتحرك بسرعة. أنا ردت عليه. Sabt was beginning to know when he could tell me what to do. Sabt ابتدى يعرف إمتى يقول لي أعمل إيه and when he couldn't وإمتى ما يتكلمش. So reluctantly he agreed with me. هو إيه يعني غصب على نفسه كده وإيه موافق بالعافية يعني. At 11:30 الساعة 11:30 that night في الليلة دي we got on our horses ركبنا الحصانة and soon arrived outside the gate وصلنا خارج البوابة to the house بتاعة البيت ده.
carrying our guns شايلين أسلحتنا. It was a very dark night كانت ليلة مظلمة. رد سابت وقال I'll wait for you here أنا هستناك هنا outside the gate برا البوابة. said سابت good luck أتمنى لك حظ سعيد. I opened the gate فتحت البوابة and I found myself in a leafy garden لقيت نفسي في حديقة مورقة يعني مليانة كده ايه أفراح شجر. I saw the statue of the horse ولقيت التمثال بتاع الحصان and walked across the garden ومشيت عبر الحديقة with the gun in my hand ومعايا المسدس بتاعي. I followed the directions أنا مشيت مع الاتجاهات given in the letter اللي ادتهاني أنطوانيت في اللتر. and although it was dark بالرغم من الدنيا كانت ضلمة I soon arrived at the summer house وصلت عند السمر house. When I went inside لما دخلت جوه I heard a woman's voice سمعت صوت امرأة. Shut the door هي كانت بتقول كده اقفل الباب. The woman whispered همست. I did as she asked عملت زي ما طلبت مني and then وبعدين looked around the room قعدت أبص في الأوضة كده which was lit by a small candle كانت مضاءة بشمعة صغيرة. It was almost empty كانت تقريبا فاضية except for a small iron table ما عدا كان فيها كده ترابيزة حديد صغيرة and two chairs وكرسيين. In the soft light في الضوء الخفيف ده I could just see Antoinette شفت Antoinette in front of me قدامي and her servant behind والخادم أو الخادمة بتاعتها وراه. We have little time أنطوانيت said أنطوانيت بتقول إحنا عندنا وقت قليل. Listen اسمع I know who you are أنا عارفة أنت مين and I know you're not the king وعارفة أن أنت مش الكينج. You are Mr. Rassendal أنت Mr. Rassendal. I wrote that letter to you أنا كتبت لك اللتر ده at the Duke's orders طبقا لأوامر الديوك. يعني فعلا كان سابت عنده حق الديوك هو اللي قال لها تعمل كده. In 20 minutes في خلال 20 دقيقة تلت ساعة يعني 3 men في 3 رجالة will be here هيبقوا هنا to kill you عشان يقتلوك. رد عليها الراسندل or I'll kill them أو أنا أقتلهم. I suppose they are 3 of the Duke's 6 men أنا بفترض كده أو بعتقد إن هم 3 من رجالة الديوك صح؟ ردت عليه أنتونيت yes أيوة. You must leave here before they arrive لازم تمشي هنا قبل ما يوصلوا. So listen carefully اسمعني أوي أو ركز معايا. The plan is to kill you خطة مايكل إن هو يقتلك and to take your body وياخد جثتك into the old town في الشارع طبعا بتاعة المدينة القديمة اللي هو الناس مش بتحب الكينج فيها. It will be found هيلاقوا جثتك and Michael will arrest Colonel Sapt and Captain Fred von Turnham ومايكل هيقبض على Colonel Sapt وفريدز for murdering you بسبب قتلك ده. Then a messenger بعد كده رسول will be sent to Zenda هيبعتوه لزندا يعني شخص هيحمل رسالة هيروح لزندا and the real king والكينج الأصلي will be murdered too هو كمان هيتقتل. The duke will then become king ساعتها الديوك هيبقى king. Do you understand فهمني؟ Oh yes I understand فهمك. It's a clever plan خطة ماكرة. But why are you helping me بس انتي بتساعديني ليه؟ ده طبعا راسند اللي بيسألها. ردت عليه أنتونيت I don't like to see people being killed ده طبعا السبب اللي علشانه أنتونيت بتساعده. بتقول أنا ما بحبش أشوف الناس بتتقتل. Now go دلوقتي اتفضل but remember بس افتكر you're never safe in this city انت عمرك ما هتكون في أمان في المدينة دي. You have guards following you انت في حراس ماشيين وراك don't you مش كده؟ Well Michael's men are following them رجالة مايكل ماشيين وراهم. If you are alone لو انت لوحدك then you will die هتموت. Now go quietly امشي بهدوء this way من الطريق ده past the summer house اللي هيمر على السمر هاوس for about 100 meters حوالي كده امشي 100 متر. There you will find a ladder هتلاقي سلم against the wall مسنود على الحيطة. Climb it تسلقه and run as fast as you can واجري بأسرع ما يمكن. رد عليها الراسندل and what will you do وانت هتعملي ايه؟ I also have a game to play انا عندي لعبة برضو اقوم بيها. I'll tell the Duke's man انا هقول رجالة الديوك that you never came ان انت ما جيتش اصلا. If the Duke doesn't find out لو الديوك ما اكتشفش what I've done اللي انا عملته we may meet again ربما نتقابل تاني. Thank you شكرا ليكي. You've helped the king tonight انت ساعدت الكينج النهارده. I said ده طبعا راسندل شكرها. But before I go قبل ما امشي
tell me something. قولي لي حاجة. do you know where he is in the castle؟ انت عارفة الكينج موجود فين في الكاسل؟ ردت عليه أنطوانيت. yes أيوة. I don't know أنا عارفة. inside the castle جوه الكاسل there is a door في باب on the right على اليمين and behind that وراه. but listen اسمع you're here وصلوا هنا هم. it's too late for you to escape. خلاص الوقت فات مش هتقدر تهرب. I looked through a gap in the summer house door. أنا بصيت من فتحة كده في الباب and saw 3 men. لقيت 3 standing outside واقفين بره. then I heard a voice. سمعت صوت which spoke in English. كان بيتكلم باللغة الإنجليزية. ده طبعا Richard. Are you in there Mr. Rassendal؟ انت هنا يا مستر راسندل. زي ما قلنا طبعا ده ريتشارد لان هو الوحيد من رجالة مايك اللي بيتكلم انجلش لان هو انجليزي اصلا. I didn't answer. ما ردتش عليه. اتكلم تاني ريتشارد. We want to make you an offer. احنا عايزين نقدم لك عرض. The voice said. الصوت قال Will you let us in؟ مش نخش بقى عشان نتكلم. قامت انطوانيت كلمت بالراحة كده Don't trust them. ما تثقش فيهم. said أنطوانيت quietly. قالت بهدوء. قام راسندل اتكلم stand outside and talk. خليكوا بره واتكلموا. I called. أنا قلت لهم I won't let you in. مش هدخلكوا. That's a good idea. دي فكرة كويسة. said the voice. صوت ده قال هو طبعا ريتشارد. who I thought must be ريتشارد. أنا اعتقدت إنه أكيد ريتشارد. رد راسندل بيسأل is that Mr. ريتشارد؟ اللي بيتكلم ده ريتشارد؟ I asked. أنا سألت. رد عليه ريتشارد وقال our names are not important. أسماءنا ما تهمش. we can offer you. هنا ريتشارد هيقول بقى العرض بتاعه. بيقول له احنا ممكن نقدم لك a safe journey to the border. رحلة آمنة للحدود and 50,000 English pounds. و50,000 جنيه. he continued. طبعا كمل في حديثه. that sound a generous offer. هنا راسن بيقول له ده عرض كريم جدا. I said but of course أكيد I didn't trust them. أكيد أنا مش واثق فيهم at all خالص. فقال لهم give me a minute to think. ادوني دقيقة بس أفكر. then I told Antoinette. بعد كده قلت لأنتوانيت and her servant والخادم بتاعها to stand close to the wall. يبعدوا بحيث انه يبقى جنب الحيطة كده. away from the door. بعيد عن الباب لأن واضح كده إن راسندل في دماغه حاجة. what are you going to do؟ أنتوانيت asked. أنتوانيت بتسأل أنت هتعمل إيه؟ قال لها you will see. هتشوفي. I picked up the iron table. رفعت الترابيزة الحديد and held it by the legs. مسكتها من رجليها كده so it was in front of me. بحيث انها تبقى قدامي. then I said. بعد كده قلت gentlemen I'd like to accept your kind offer. بيقول لهم يا رجالة أنا قبلت العرض بتاعكم. perhaps you can open the door for me. بس افتحوا لي الباب. رد ريتشارد why don't you open the door yourself؟ انت ليه ما تفتحش الباب بنفسك؟ said ريتشارد very well but it opens outwards. هنا الرسم بيقول لهم بس هو بيفتح لبره. I explained. ابتديت افسر لهم you will need to step back. انا ما عنديش مشكله نفتحه بس انتوا تبقوا محتاجين ترجعوا لورا or the door will hit you. والا الباب هيخبطكم. طبعا في الصوره دي ده اللي هيحصل بعدين. I pretended to try and open the door. انا مثلت ان انا بحاول افتح الباب and called out. وبعد كده قلت I can't open it. مش قادر افتحه. then I'll open it. اذا انا هفتحه. called Richard قال الكلام. as Richard was walking up to the door. وريتشارد رايح ناحية الباب I moved quietly to the back of the summer house. رجعت لورا. it took him few seconds to open the door. خد منه بضع ثواني كده عشان يفتح الباب. but as soon as he did. أول ما فتح الباب I ran at him as fast as I could. جريت عليه بأسرع ما يمكن. holding the table in front of me. وأنا ماسك الترابيزة قدامي. there was a terrible noise. كان في صوت ضوضاء بشع. as all the 3 men fired their guns at once. إن كلهم كانوا بيضربوا بالمسدسات بتاعتهم في نفس الوقت. but I was protected by the tabletop. بس طبعا أنا الترابيزة كانت بتحميني. the men were all standing on the steps. الرجالة كلهم كانوا واقفين على السلالم up to the summer house اللي بتدخل السمر هاوس. so as I ran out. وأنا بجري مندفع للخارج the tabletop hit them. الترابيزة خبطتهم and they all fell down the steps. وكلهم وقعوا على السلالم. before I knew what was happening. قبل ما أدرك إيه اللي بيحصل I too was falling. أنا كمان كنت بقع down the steps من على السلالم. but as I was on the top of them.
بس بما اني انا كنت فوقيهم I managed to get up fast. قدرت اقوم اسرع and run away وجريت. Firing my gun behind me. كنت بضرب بالمسدس بتاعي وانا بجري. There were angry shouts. كان في صيحات غضب and more shots وطلقات. I remembered what Antoinette had said about a ladder. افتكرت اللي أنطوانيت قالته عن السلم and soon found it. ولقيته. And climbed over the wall. وطلعت من فوق الحيطة in seconds. في خلال ثواني. Running along the outside of the wall. بجري طبعا وبهرب. وعدي الحيطة. I heard more shots. سمعت صوت طلقات تاني. But realized أدركت they were being fired by Sabt. إن المرة دي Sabt هو اللي بيضرب نار. Who was trying to get into the gate. وبيحاول يخش من البوابة. Sabt. It's me. ده Sabt. ده أنا. Let's go. يلا نمشي. I shouted. طبعا عليت صوتي عشان Sabt يسمعني. You're safe. أنت تمام. ده طبعا Sabt بيتكلم. He cried in surprise. Sabt على صوته ومتفاجئ. I have a fine story. أنا عندي قصة ظريفة. To tell you about a table. بتتكلم عن ترابيزة. ده طبعا راسن اللي بيقول I told him. قلت له as we jumped on our horses. واحنا بنركب الحصانة and rode quickly back to the palace. ومشينا طبعا بسرعة ورجعنا للبالاس تاني. The next day. تاني يوم Sabt read me. قرالي the latest reports. أحدث تقرير from the chief of the police. من رئيس الشرطة. بيقول ايه بقى؟ Some interesting things have been happening this morning. في حاجات interesting شيقة بتحصل الصبح. ست ساب طبعا على الكلام ده. The police report says. تقرير الشرطة بيقول that the Duke of Strelso left the capital by the road to Zenda. إن ديوك مايكل غادر العاصمة وأخذ الطريق لزندا. An hour later. بعدها بساعة he was followed by Dugoute, Persinan and Ditchard. طبعا الثلاثة الأجانب رجعوا عشان ينضموا لديوك مايكل who had a bandage around his arm. وديتشارد رابط ضمادة وشاش وقطن يعني حوالين دراعه. I was pleased. كنت مبسوط that my shot. ان ضربات النار that night before الليلة دي had been a good one. كانت صائبة. Finally. طبعا لسه سابت بيكمل تقرير الشرطة ده. Listen to this. اسمع دي. The people of the capital. الناس اللي في العاصمة are not happy. مش مبسوطين that the king has yet to marry the princess. ان الكينج لغاية دلوقتي لسه ما اتجوز البرنسس. Some people say. بعض الناس بتقول that if they do not marry soon. لو هما مش هيتجوزوا يعني في وقت قريب it will be better. هيبقى أفضل if the princess married the Duke of Strelso. هيبقى أفضل لو البرنسس اتجوزت ديوك مايكل. However. بالرغم من كده the king is having a ball. الكينج هيبقى عنده حفلة tonight for the princess. من أجل البرنسس. رد راسندل I don't know anything about a ball. أنا ما أعرفش أي حاجة عن حفلات. أنا طبعا مستغرب. Oh it has all been prepared. ده طبعا فريدز اللي بيتكلم بيقول كله مترتب يعني كله متظبط. said فريدز by me. أنا اللي عملت كده. listen. ده طبعا سابت بيقول said سابت You must ask the princess to marry you tonight. لازم النهاردة تطلب ايد البرنسس. لازم تطلب منها الجواز النهاردة. I can't do that. I said. طبعا راسن بيقول I can't do that. مش هقدر اعمل ده. It wouldn't be fair to the princess. ده مش عدل للبرنسس. That evening. هذا المساء. The ball was a great success. فعلا الحفلة اتعملت وحققت نجاح. After we had eaten. بعد ما أكلنا I sat with the princess. قعدت مع البرنسس and some of my other guests. وبعض الضيوف in a small room. في أوضة صغيرة by the palace gardens. جنب أو بتطل على الحديقة بتاعة القصر. The servants brought us coffee. الخدام جابوا لنا كافي قهوة and we had time to talk. كان عندنا وقت نتكلم. البرنسس بتقول You've been king for a few weeks now. انت بقالك اسابيع قليلة بس بقيت king. Said the princess. Everyone says. الكل بيقول You've done a very good job. ان انت قمت بعمل رائع. I'm very pleased for you. انا مبسوطة ليك قوي. رد عليها راسندل. You know. ولا انت عارفة. Someone once said to me. في حد قال لي مرة. A person who has a position. الشخص اللي مكانه in society في المجتمع has responsibilities. عليه مسؤوليات. Recently. في الفترة الأخرانية دي I have realized. أدركت how true this is. أدركت قد إيه المقولة دي صح. طبعا هنا يقصد روز لما قالت له الكلام ده. هو بيسترجع برضو كلامها تاني. ردت طبعا برنسس وهي مستغربة. Haven't you always thought that. إيه ده؟ هو أنت مش عارف الكلام ده طول عمرك يعني؟
asked the princess. بتسأله. No. لا. When I was younger, لما كنت صغير, I didn't think I needed to worry about society. ما كنتش مفكر ان انا محتاج اقلق عن المجتمع. I thought that was someone else's job. كنت معتقد انها وظيفة حد تاني. The princess looked very surprised. princess بقى استغربت جدا وقالت له but you always knew that you would become king. بس انت طول عمرك عارف ان انت تبقى king. How could you think, ازاي تقول that was someone else's job, ان دي وظيفة حد تاني. Once again, مرة تاني I had made a mistake. ارتكبت خطأ in what I said. في اللي انا قلته. طبعا راسندل عمل كارثة. المفروض من صغره متربي عارف ان هو يبقى king. ازاي يقول كلام زي كده. But suddenly فجأة instead of saying something, بدل ما اقول حاجة to cover up my mistake, تغطي على غلطتي, I wanted to tell the princess. كنت عاوز اقول للبرنسس the truth, الحقيقة. She was kind, كانت طيبة and clever وذكية. And she was going to marry the king. والمفروض تتجوز الكينج. She should know, لازم تعرف what had happened to her future husband. لازم تعرف ايه اللي حصل لزوجها المستقبلي اللي هو الكينج الأصلي يعني. And she should know, ولازم تعرف all about my game. كل حاجة عن لعبتي دي. I decided I had to tell her everything. قررت أقول لها كل حاجة. ده طبعا لما كان راسندل قاعد مع برنسس فلافيا. فلافيا, I said quietly, قلت لها بهدوء, so no one of the other guests could hear, عشان محدش من الضيوف يسمعنا. There is something you should know. في حاجة لازم تعرفيها. I'm not really, أنا فعلا مش, وطبعا لسه هكمل, but I never finished the words. ما خلصتش كلامي. I wanted to say, اللي أنا كنت عاوز أقوله. Because at that moment, في اللحظة دي, we heard footsteps. سمعنا صوت أقدام, حد ماشي يعني, in the garden, في الحديقة, outside the room, برا الأوضة. I looked up, بصيت and jumped with fright. وطبعا قمت كده واتنطرت من مكاني وأنا مرعوب. Because a face suddenly appeared, يعني في وش طلع مرة واحدة كده, at the French window, عند الشباك. I relaxed, هديت. When I saw that the person looking in, لما عرفت ان الشخص اللي بيبص on us, علينا, was سابت, كان سابت. وانا سابت طبعا دخل وقال I apologize, انا بعتذر, but there is someone, في شخص ما, who wants to see you sir, عاوز اشوفك يا فندم. He said to me, قال لي, but I could tell from his eyes, كنت ملاحظ من عينيه كده, that he was angry, ان هو متضايق. How long had he been listening to my conversation? بقاله قد ايه بيسمع حديثي with the princess, مع princess? Had he heard that I was about to tell her the truth? هل سمع كنت على وشك ان انا اقول لها الحقيقة about who I really was, وتعرف انا مين. We returned to the ball, رجعنا تاني للحفلة, where the princess went quickly, والprincess راحت بسرعة, away with her servants, مع الخدام بتوعها, and I was welcomed by other important people, وانا ناس مهمة رحبت بيا at the ball, في الحفلة دي. I realized, أدركت, then that my game, ان لعبتي had gone too far, خلاص بقى انا خضت في اللعبة قوي, to go back, ومش هقدر ارجع, ما بقاش فيه رجوع خلاص. I couldn't tell anyone, ما قدرتش اقول لاي حد, who I really was, انا مين, or they would think, والا كانوا اعتقدوا I was mad, ان انا مجنون. Sept had stopped me from saying too much to the princess. Sept منعني او وقفني ان انا اقول كتير للبرنسس, and Sept's plan, وخطة Sept really was working, كانت ناجحة. The next morning, تاني يوم صباحا, Sept and I sat in my room, قعدنا في الأوضة بتاعتي, thinking about what to do next, بنفكر هنعمل ايه بعد كده. Do you realize, I said, ده الرسم اللي بيتكلم, بيقولوا انت واخد بالك, that everyone really thinks I'm the king, ان الكل بيعتقد ان انا الكينج, even the princess, حتى البرنسس. I could even arrange for the duke, انا حتى ممكن ارتب للديوك and the real king to be killed, يعني ممكن اظبط بحيث ان انا اخلص من الديوك والريل كينج الحقيقي. سبت رد عليه, this is all true, كلامك كله مظبوط. سبت قال, so will you do such a thing, انت ممكن تعمل حاجة زي كده يا راسندل؟ رد عليه راسندل, of course not, اكيد لا. I shouldn't be here, ده مش مكاني اصلا, ما ينفعش ابقى هنا pretending to be anything, ان انا امثل او اخد دور اي حد. It isn't fair to the people of Britannia, ده مش عدل للناس بتوع روتينيا, and it isn't fair for the princess, ولا عدل للبرنسس either. We can't wait any longer, مش هينفع نستنى اكتر من كده. I said, انا قلت, we must go to Zenda, لازم نروح زندا and rescue the king, وننقذ الكينج. رد عليه سابت قال له, you are a good man,
انت فعلا راجل خير، راجل صالح يعني. ست ساعد. First في الأول however I needed to see Princess Flavia again. كنت عاوز أشوف Princess Flavia تاني. If I could not tell her the truth، لو مش هقدر أقولها الحقيقة، I could at least أقدر على الأقل warn her، أحذرها that the situation in Ruritania was not as good as she believed it to be. أقول لها إن الدنيا مش وردي في روتينيا زي ما هي معتقدة. I visited her in her palace. زرتها في القصر بتاعها later that day، في اليوم ده. And she asked her servants، طلبت من الخدام بتوعها to bring me some coffee، يجيبوا لي قهوة. Then she told me، قالت لي that she had received two letters، قالت لي إن جالها جوابين. One was from Michael، واحد من مايكل who had invited her، اللي عزمها to visit Zenda، إنها تزور زندا. Then she showed me the other letter، بعد كده ورتني اللتر التاني. وبرنسس بتقول I don't know who this one is from، أنا مش عارفة ده من مين. She said، قالت I immediately knew، أنا في الحال عرفت who it was from، عرفته من مين. The writing was the same، الكتابة كانت نفس الكتابة as the letter I had received، بتاعة اللتر اللي أنا استلمته. طبعا يسود نفس خط أنطوانيت. It was from Antoinette de Maupin، طبعا الجواب ده كان من أنطوانيت. and it read، وده اللي كان مكتوب فيه. بتقول فيه ايه بقى أنطوانيت؟ You do not know me، انت ما تعرفينيش. طبعا هنا المفروض الجواب متوجه للبرنسس. But I do not want you to fall، بس أنا مش عاوزاكي تقعي into the power of the duke، في سلطة أو في قبضة أو تحت سيطرة الديوك. Do not accept any invitation from him، اوعي تقبلي أي دعوة أو عزومة منه. And do not go anywhere، وما تروحيش في أي مكان without many guards، بدون حراس كتير. Show this letter، اظهري أو وري اللتر ده if you can، لو تقدري، to the leader of Ruritania، لقائد روتينيا. وخد بالك من كلمة leader دي، ما قالتش king، وهنعرف ليه كمان شوية. طبعا Princess Flavia على طول بقى سابت كل الكلام ده وركزت في الحتة دي. Why does it say the leader؟ ليه بتقول leader قائد and not the king، ومش بتقول الكينج؟ She asked، البرنسس بتسأل. رد عليها الراسندل you must do as the letter says، اعملي زي ما بقولك اللتر. I said، قلت لها not answering her question، طبعا بيتجاهل سؤالها. هي طبعا أنطوانيت بتقول كده لأن عارفة إن الراسندل مش الكينج، فهي مش قادرة تقول إنه الكينج. I'll order guards to watch you، أنا هأمر الحراس إن هم يراقبوكي أو ياخدوا بالهم منك. ده طبعا الراسندل اللي بيقول الكلام. Do you know who sent this؟ She asked. طبعا البرنسس بتسأل بتقول له أنت عارف مين اللي بعت الجواب ده؟ رد راسندل وقال a friend of mine، صديق من أصدقائي. Today، النهاردة you must say، لازم تقولي you're ill، إن أنت تعبانة so you can't go to Zenda، عشان ما تروحيش زندا. So you don't mind making Michael angry، أنت ما عندكش مشكلة إن مايكل يبقى متضايق يعني. She asked، تسأله. I don't mind anything if you are safe، I said، أنا ما بمنعش أي حاجة لو أنت في أمان. I had an idea، جات لي فكرة about who would be the best guard for the princess، مين ممكن يكون أفضل حارس للبرنسس. and I immediately، في الحال، visited Marshal Strakench، زرت مارشال ستراكنش who I knew، اللي أنا كنت عارف I could trust، إن أنا أقدر أثق فيه. I asked him، طلبت منه to guard the princess، يحرس البرنسس and not to allow any of the duke's men، وما يسمحش لرجالة أو أي حد من رجالة الديوك to visit her، نزورها. I told him، قلت للمارشال يعني I was worried about the duke's ambitions، أنا قلقان من طموحات الديوك. and he didn't look surprised، والمارشال ما كانش متفاجئ يعني، كان في دماغه حاجة زي كده، فاهم طبعا إن الديوك طموح إنه يبقى الكينج. I'm leaving Strelso for a few days، هنا راسندل بيكمل شرح للمارشال، بيقول له أنا هسيب ستريلسو كام يوم كده. I told him، قلت له every evening، كل مساء I'll send you a message، هبعت لك رسالة. if you don't get message for 3 days، لو ما جاتلكش رسالة لمدة 3 أيام you have the authority، أنت ليك السلطة to say that you are now the head of Strelso، إن أنت تقول إن أنت قائد ستريلسو. you must then ask the duke، بعديها تسأل الديوك to allow you، إنه يسمح لك to see the king، أنت تشوف الكينج. if he doesn't allow you to see the king، لو ما سمحلكش إن أنت تشوف الكينج in 24 hours، في خلال 24 ساعة، خلال يوم يعني. you must say، لازم تقول that the king's dead، إن الكينج مات. then you must tell the people، بعد كده لازم تقول للناس of Ruritania
who their new ruler will be. مين الحاكم بتاعهم الجديد. You don't know who that will be. انت عارف هو مين؟ Princess Flavia of course. أكيد Princess Flavia. He answered. رد علي. ودي نهاية Chapter 5. Thanks for watching.